بينات افلام ديزني وقصص الحب اللي قريناهم بالسرقة في المكتبة العمومية، الافلام والمسلسلات وحكايات التضحية وبوها ما يحبش وامه كيكست وانت تبدا تبكي وتمخط، وبينات عركة المنجي وفتحيه جيرانكم اللي نهار كامل صياح وعياط اما ما تحملش كلمة فيه. اختلفت مفاهيمنا للحب والعلاقات وكيفاش يكون الراجل المثالي. اما انا كنت ديما نعرف شنو نحب. زوجي خذ بيدي الى الحرية. الحق محمد ما عندي ما نقول فيه، beau gosse مسرار حنين وهكا هكا بيا، الى ان قررنا نعرسو ووليت en couple مع عائلته وعائلتي ما عادش مع هو برك. وغادي عرفت وجه اخر ربي وحده يعرف وين كان مخبي. ما هو كل المواقف اللي كان يعملهم معايا وانا مسخنه بيها كتافي طلع ينساهم كيف يجد الجد، وتولي حميتي المستقبلية تختار لي في لون الجونيله متاعي. وفي هذا الكل وسعت بالي الى ان عملنا هاك القهوة المحنونه، وغادي وين هزيت يدي من الطبق لا قعدت فيها محبة لا عرس، الكل تحرق. ايا شدوا عندكم استدعوات العرس. فك علينا ال chéri من منى، ماك تعرف عمايلها شتيح ورديح، وانا نحب عرس classe لا تزغريت لا طبتي بنحاس. قضيت يا خو congé يا اخي، عليه تحب ترجع تخدم بعد ما نعرسو؟ مش تفهمنا على صغير من اول عام؟ علاش تقعد تتمرمد مش حرام؟ تي خير كنت تبطل من توا، على الاقل تدخل تترينا وتعمل شوية squat، نحي الناقص واكبس المرخوف وبر شعليك في المصروف. لا راجل ايه وشعرك شعملنا فيه باش يقعد bouclé حتى في السواري؟ هو راو انت حرة، اما كنت تحب على راي اعمل له شوية فازات، مش يقولوا ان عرست فافعل ما شئت، اعمل اللي تحب عليه عزيزتي. الحق الشيء هذا عمري لا حبيت عليه، لا راجل يفصلني على قياسه يحبني كواترو بين صحابه وناسه، ولا عائلة تعيشني في قفص ونعدي حياتي كل نحب نخرج منه، نحب ال contrôle يتقص. وبطل العرس وفات الحكاية وسكرنا chapitre الحرية. الله أعلم station جاية شنيا. سؤال يراودني. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حد مرة. هاي الحمد لله الحمد لله الحمد لله حد مرة.